illallah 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 la ilaha illallah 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 la ilaha illallah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah allahu allah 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 Allahu Allah
الله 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 একসঙ্গে আল্লাহ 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 আল্লাহ
Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. এবার কিছুক্ষণ চোখ বন্ধ করে মাথা নিচু করে, জিভ হিলবে না, ঠোঁট নড়বে না, দিলের ভিতর থেকে আল্লাহ আল্লাহ। আস্তাগফিরুল্লাহ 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 রব্বি মিন কুল্লি যামবিন ওয়া আতুবু ইলাইহি ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي العالمين وعلى العالمين اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي العالمين وعلى العالمين اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي العالمين وعلى العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا كما تحب ربنا اللهم لك الحمد الشكر ولك المن فضلا اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك ولك الحمد حمدا خالدا مع خلوقك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنزع منا صالح معاذ اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وحب من ينفعنا حبه عنك اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلي واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندي واقطع عني حاجات الدنيا بالشوق إلى لقائك وإذا قررت عيون أهل الدنيا من دنياهم فاقرر عيوننا من عبادك اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية لديننا ودنيانا وكن أنت صاحبنا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم بحرمة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين بحرمة سيد الأبرار سيدنا شفينا حبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.